اهلا بيكم النهارده في حلقه جديده، والنادي الاهلي يفوز على بتروجيت بثلاث اهداف مقابل هدفين في مباراه. بصوا، انا حاولت اشوف هقول لكم ايه في بدايه الحلقه، هقول لكم ايه عنوان المباراه. حسيت بصراحه انا مش عايزه اجمل الدنيا، انا متضايقه. وهكلم معاكم بكل صراحه. طبعا احنا عارفين اللي حصل الفتره الاخيره، والخروج امام سان داونز من نصف نهائي دوري ابطال افريقيا، ورحيل كولر، وطبعا كابتن عماد النحاس هو المدرب او المدير الفني المؤقت للنادي الاهلي. وعارفين ان الوضع غير مستقر حاليا، وان احنا في فتره كده، ان احنا احلال بقى، وبنغير النظام ونغير المدير الفني، بنعيد الفرقه من جديد. ولكن الصراحه انا الدفاع الاهلي يا جماعه، انا مش مقتنعه ابدا. واحنا مهما جبنا صفقات ومهما عملنا، طول ما احنا ده دفاعنا مش هنشوف خير، طول ما ده الدفاع. النهارده الشناوي بيعمل مباراه غريبه، طبعا ضربه الجزاء اللي احتسبت على النادي الاهلي. لكن خلينا نبتدي من البدايه. النادي الاهلي نزل المباراه، لا ابتدى النادي الاهلي بيهاجم هجوميا، شغال بشكل كويس جدا، بيسجل وسام ابو علي الهدف الاول للنادي الاهلي، وباين عليه جدا ان هو متضايق، حتى ما احتفلش قوي بالهدف، وباين عليه ان هو حزين على ادائه الفتره الاخيره. وفعلا وسام ابو علي غايب عن ادائه الفتره الاخيره، وحتى النهارده رغم ان هو سجل ولكن مضيع اهداف كتير، وبرده مش في حالته وسام ابو علي. طب جه النهارده عمرو السوليه وسجل الهدف الثاني. عمرو السوليه ابتدى المباراه النهارده بصراحه برده الاداء بالنسبه لي ما كانش افضل حاجه من وجهه نظري، ولكن سجل الهدف الثاني. وتحس ان الاهلي ماشي، ابتدينا اهو مثلا نفوق، ابتدينا الماتش من بدري جايبين جونين، فالنادي الاهلي يبتدي ان هو يكمل. حتى شفت كابتن عماد النحاس بيحس اللاعبين ان هم يكملوا، وان هم يكملوا هجوم، وان هم يسجلوا اكتر. ولكن اللي انا شفته من لاعبين النادي الاهلي من بعد الهدفين برده اللي هو جو الخمول بقى بعد الهدفين، وان احنا مسجلين هدفين، سرحان وتوهان في الدفاع بشكل غريب. ضربه الجزاء اللي اتحسبت علينا دي، رامي ربيعه، انا في ضربه جزاء كده لما بتتحسب، عارف، بتبقى ضربه جزاء بلدي، اللي هو ما تطلعش من لعيب في فرقه محترمه، ما تطلعش من لعيب في فرقه كبيره زي رامي ربيعه، المفروض من كباتن الفرقه، لعيب بيروح منتخب مصر. اعمل ضربه الجزاء. ضربات الجزاء كده في الفرق الكبيره بتبقى باسلوب حتى مش باين قوي، تبقى مش للدرجه دي. لكن ضربه جزاء داخل في اللعيب بشكل غريب، وبتعترض على الحكم كيان، مع انها واضحه وضوح الشمس. بيجي بعدها الشناوي وفي ضربه جزاء غريبه جدا، حرفيا هو انت لو واقف لو عملتها برجلك كده هتصدها. انا ما اعرفش هي ازاي عدت من الشناوي بالاسلوب ده، حتى اللاعب شايطها وحش جدا، كانت ممكن تصد بكل سهوله. ولكن طبعا بيحرز بتروجيت الهدف الاول. وعاجبني جدا بتروجيت ان هم لعبوا النهارده قصاد النادي الاهلي، لا كانوا بيهاجموا برده، بيحاولوا، وعادوا في النتيجه ان هم تعادلوا مع النادي الاهلي. طبعا من بعدها سجل الهدف الثاني بتروجيت في نهايه الشوط الاولاني، وبقى النتيجه 2-2. ولكن عجبتني بتروجيت ان هي نزلت قدام النادي الاهلي، لا مش راكنه الاتوبيس وخلاص، لا بتهاجم وبتحاول ان هي تسجل في مرمى النادي الاهلي. وده اللي بيعجبني في الفرقه عامه. في النهايه ما قدروش ان هم يفوزوا، لكن ان هم قدروا ان هم يواجبوا النادي الاهلي، اللي انا كان نفسي النادي الاهلي يعمله مع سان داونز. لكن دخلنا الشوط الثاني، طبعا اتصاب اشرف داري، واللي هو بالنسبه لي اشرف داري هو الوحيد اللي موجود في دفاع النادي الاهلي حاليا، بجانب انها اتكلم على ياسر ابراهيم في الكره اللي شالها. ولكن اشرف داري بصراحه من افضل اللاعبين انا شفتهم النهارده في المباراه الفتره الاخيره عامه. اشرف داري مؤدي اداء كويس جدا، ثابت في ارضيه الملعب، بيلعب بروح، مركز، الكلام اللي مش موجود عند رامي ربيعه. محمد هاني النهارده رغم العرضيه اللي هو عملها لجراديشار في الهدف الثالث، ولكن محمد هاني برده اداؤه ما كانش مميز بالنسبه لي النهارده. كوكا النهارده نوعا ما، ولكن برده مش الاداء اللي انا بتوقعه من كوكا. كنت اتمنى ان انا اشوف النهارده علي معلول، واتمنى ان علي معلول يرجع لارضيه الملعب وللمباريات من جديد، لان علي معلول خبرات يا جماعه كبيره جدا، وماكينه اسيستات بالنسبه لك كفايه. بس العرضيات دي ممكن حاجه دي اصلا لوحدها تفوق وسام. بن شرقي كويس جدا في الرأسيات دي، كمان حاجه تفوق بن شرقي اللي النهارده ما قدمش اداء كويس ابدا، ومستنيه من بن شرقي اكتر بكتير، وانا عارفه ان بن شرقي عنده اكتر بكتير. لكن النهارده بن شرقي اداؤه غير موفق بالنسبه لي نهائيا. طاهر النهارده حاول عمل كوره براسه كده اللي عملها له كوكا، ولكن برده بعيدا عن ده كله النهارده عجبتني بس نقطه في بن شرقي، شفت كوره رجع دافع فيها، اللي هي الحته الكولر كان مش راضي ان هو يلعب بن شرقي عشانها، فعجبني ان هو بيأدي بعض الادوار الدفاعيه. ولكن ما دون ذلك بن شرقي النهارده ما كانش ظاهر. ولكن اشرف الداري بيأدي اداء كويس جدا، ولكن خط دفاع النادي الاهلي، منظومه دفاع النادي الاهلي عامه كلها على بعضها لا غير موفقه تماما بالنسبه لي. اتمنى كابتن عماد النحاس في الفتره اللي هو هيبقى موجود فيها مع النادي الاهلي يقدر يحط بصمه في حته دفاع النادي الاهلي دي، لان مش هينفع ان احنا نروح كاس العالم كده. قلت حتى لو الاهلي هيجيب محمد عبد المنعم في كاس العالم، ولكن للاسف محمد عبد المنعم طبعا اتصاب برباط صليبي، ربنا يقومه بالسلامه ان شاء الله. النهارده عمل العمليه وتمت العمليه بنجاح، نتمنى له الشفاء العاجل. ولكن انت محتاج كويس جدا ان انت تركز في حته الدفاع دي، ان مشكله كبيره طبعا بجانب الشناوي. طبعا نزل جراديشار، عجبني جدا بقى جراديشار لما نزل. انا كنت تيم وسام ابو علي، ليه يا وسام تعمل معايا كده؟ بقيت تيم خلاص جراديشار يا جماعه، انا مع جراديشار. النهارده نزل وقدر ان هو في اول لمسه دي
بس اللعيب بقى الفاهم واللي واثق في نفسه، وهو بياخد الكرة وان تاتش على طول، وهو محدد هو هيعمل ايه وبيحطها في البعيده. تحفه من جراديشار، هدف رائع جدا من جراديشار، تحس ان هو هدف جاي كده من دوري ابطال اوروبا. ولكن النهارده عجبني اداؤه برده لما نزل، هو ابتدى تحركاته كانت كويسه جدا وقدر ان هو يسجل الهدف ده. ولو كان نزل من بدري شويه كان في كور كتير من اللي جت لو وسام ابو علي لو كانت جت له كان يقدر ان هو يسجلها، لان هو نازل بتركيز شديد جدا جراديشار ما شاء الله عليه. ولكن في حته بقى انا عايزه اتكلم عليها بقالي حبه، كنت دايما بعلق عليه بعض التعليقات كده في الفيديوهات عادي، ولكن النهارده حابه ان انا اتكلم فيها شويه. مروان عطيه، مروان عطيه الفتره الاخيره هو مش مروان عطيه، يعني عمل ماتش سان داونز كويس، الماتش اللي كان هناك تمام، ما دون ذلك الفتره الاخيره مروان اول ما جه كان عامل اداء كويس جدا مع النادي الاهلي، كنا بنتحاكى بيه وبنقول الله على ادائه وان هو لعيب تكتيكي رائع مش عارفه ايه. انا ما اعرفش ايه اللي حصل لمروان عطيه، بقيت حاسه ان هو مش موجود اصلا في الملعب، يعني مش حاسه له باي تواجد، وده شيء مضايقني جدا لان انا عارفه ان مروان عطيه عنده امكانيات كويسه جدا. لاني بصراحه يصعب عليا لعيب زي مروان عطيه يبقى اداؤه يوصل للمرحله دي، وانا عارفه هو عنده امكانيات عامله ازاي. فاتمنى من مروان عطيه ان هو يركز الفتره الجايه، يشتغل على نفسه، يشوف ايه النواقص او ايه الحاجات اللي غيرت اداؤه بالمنظر ده، ويبتدي ان هو يعدلها، لان هنحتاجه جدا الفتره الجايه حتى لو مش على الدوري. وفكره ان الدوري مثلا خلاص يكون راح من النادي الاهلي، في كاس العالم للانديه وفي المباريات الجايه والاستعدادات للموسم الجديد لازم يكون على اتم الاستعداد مروان عطيه. نزل ياسر ابراهيم، عجبني جدا ان كابتن عماد النحاس ابتدى عمل التبديلات من بدري شويه. نزل ياسر ابراهيم، طبعا اشرف داري اصيب ونتمنى ان هو يعود من جديد، لان دفاع النادي الاهلي من غير كمان اشرف داري الموضوع هيبقى صعب قوي. ولكن نزل ياسر ابراهيم وانقذ مرمى النادي الاهلي من هدف. يعني انا عايز اعرف هو الشناوي طلع كل ده ليه بجد؟ نعرف ان حتى الحارس لو عايز يطلع ياخد الكره بالبوكس بايده مثلا بيطلع قدامه حاجه بسيطه، انت طالع عند ال 18 قدام. انا عايزه اعرف انت بجد شناوي كنت بتعمل ايه؟ وبعدين وهو مش اداها حتى للبوكس ده، وضرب رامي ربيعه، رامي ربيعه هو كمان مسك دماغه وخلاص وقعد واتصاب على الارض بسبب الشناوي. لولا ياسر ابراهيم بجد المباراه دي كانت هتبقى مخانقاني اكتر من الاداء اللي هو اصلا مضايقني. نزل ياسر ابراهيم انقذ هدف، حسين الشحات بعدها في الكورنر اللي بعده جه وانقذ الهدف، بعيدا ان هو ما عملش اداء هجومي يعني قوي. لما نزل حسين الشحات خد بس كورتين، رقص فيهم كام ترقيصه، غير كده ما كانش ليه يعني التاثير الهجومي قوي على مرمى بتروجيت. ولكن الكره دي تصدى لها حسين الشحات، واللي قبلها تصدى لها ياسر ابراهيم. الشناوي لازم يركز، مش عشان بقالك فتره بقيت انت اللي تقف اساسي تنسى ان في شوبير، لا شوبير موجود. فركز يا شناوي، لان انت لما بتبقى مركز بتقدم اداء كويس جدا. في المجمل مباراه كويسه من النادي الاهلي. انا نسيت امام عاشور، يمكن عشان انا عامله حسابي ان انا انتقد امام شويه فنسيته، بس امام النهارده بالنسبه لي انا في حته في امام ما بقتش تعجبني في اخر كام ماتش، حوار اللي انت تاخد الكره وتطول فيها وما تبصيهاش بصراحه. حتى انا عارفه ان هم ممكن بيشيلوك لما انت تدي لهم الكره لما بيضيعوها، ولكن حته الاحتفاظ الزياده بالكره يا امام وان انت ما تبصيش كتير الجو ده، لا بصراحه ده بقى بيضايقني. اتمنى ان انت ترجع، كان في فتره انت جيت لها كده كنت فيها توب قوي تمام. طبعا هو امام عاشور افضل لاعب في القاره حتى الان، ولكن انا بتكلم في جات له فتره كده لا كان بيلعب تحفه وكان بيوزع لعبه على باقي زمايله. فانا عايزاك ترجع الحته دي تاني، عشان حته احتفاظك بالكره كتير ممكن بتمنع بعض الهجمات اللي ممكن تبقى مثمره بالنسبه لجماهير النادي الاهلي. طبعا هو احرز هدف النهارده اللي هو المفروض كان يبقى الهدف الثالث قبل هدف جراديشار، ولكن تم الغاء الهدف. هو فعلا يعني هدف مش صحيح، فاول واضح جدا على امام عاشور. ولكن عجبني جدا احتفاله النهارده، هو بيحتفل كانه ماسك سبايدر مان، طبعا دعما للطفل ياسين. ربنا يا رب يبارك فيه ويكبر كده ويعيش حياته ويكمل طفولته فرحانه، لان دي المفروض تبقى افضل فتره بالنسبه لاي انسان في حياته، فتره طفولته. وان شاء الله يعمل ذكريات حلوه في طفولته ويكبر ويعيش حياته، كلنا فخورين بيك يا ياسين. ولكن بصراحه احتفال عجبني من امام عاشور. لكن في العموم زي ما قلت لكم بالنسبه لكابتن عماد النحاس، الاداء النهارده بالنسبه لي كان موفق بالنسبه له كاولى مبارياته مع النادي الاهلي، وهو لسه بياخد على الاجواء 3 اهداف مقابل هدفين امام بتروجيت. وبتروجيت من الفرق السنه دي اللي عاملين اداء كويس جدا في الدوري المصري وفرقه محترمه جدا. فلا بدايه موفقه من كابتن عماد النحاس. النقطه اللي احنا حابين كابتن عماد يبقى شغال عليها كويس مع فرقه النادي الاهلي ويحاول ان هو يطور منها هي منظومه النادي الاهلي الدفاعيه. ولكن دي كانت مباراه النادي الاهلي النهارده، نتمنى ان شاء الله ان الجاي يبقى افضل. دي كانت حلقتنا النهارده، كانت معكم طه النجار، مع السلامه.